اللبلاب. شجرة اللبلاب شجر زينة، لكن أيضا تعتبر شجرة طبية وعلاجية. اسمها بالإنجليزي إيفي ليف، واسمها العلمي هيدرا هيليكسي. لعل أشهر استخدام لها هو السعال والكحة والربو وحساسية الصدر وطرد البلغم. فمن أوراق هذه الشجرة يتم استخراج وتصنيع أشهر عقار طبي في العالم لعلاج السعال والكحة وطرد البلغم، وهو بروسبان، العقار الألماني الشهير من إنتاج الشركات الألمانية. كذلك أخوتي، هذه الشجرة تستخدم في علاج الأمراض الروماتيزمية، فنحن في مجرباتنا استخدمناها مع بعض المكونات لعلاج حالات الروماتيزم. ومن يريد التعرف على مكونات الخلطة فليكتب لنا بالتعليق.